ان ما عبدتوش هيعمل لك ايه، وان عبدته يعمل لك ايه. طب العباده معناها الطاعه، كل ماذا قال لك الحجر افعل كذا ولا هتطيعه في ايه؟ اله بلا منهج، يبقى ادي الغباء بقى. يا ريته بس ما بينفعش ويضر، ده لما يجي لك نفع ما يقدرش يحوشه، ولما يجي لك ضر برضه ما يقدرش يحوشه. بلاش هو كده. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين، لأن الظلم إعطاء غير ذي الحق الحق، سواء كان في القمة أو فيما دون القمة. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. نشوفوا بقى كلام الربوبية بقى، كمان الربوبية الإيمان المستغنية عن الخلق، اللي يريد ان الناس تؤمن بيه وتحبه عشان يديهم مش عشان ياخد منهم. يجيب في الشر يقول ايه في الضر؟ وإن يمسسك الله بضر، إن يمسسك بس المس، فيه مس وفيه لمس وفيه إصابة، فيه مس وفيه لمس وفيه ايه؟ إن يمسسك الله بضر يعني الضر البسيط، ما تقولش لا ما دام بسيط يقدر الخلق عليه، برضه ما يقدروش، ما لهمش دعوه. ويذكر الضر مع انه مس، والمس اهون الالتصاقات، يقول برضه فلا كاشف، يذكر مع المس الكشف، يذكر مع المس الكشف. شوف الرحمه. ويجي وان ايه؟ وان يردك بخير فلا راد لفضله، ما يمنعش الفضل، ما حدش يرده. طب المس الاكشف، طب يجيب المقابل بقى، والخير اشيل، اما قال لك لا ما يتردش. يبقى في ناحيه الشر يكشفه، في ناحيه الخير ما يردش. شوف رحمه الله. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده. ودي كان يتكلم مس، وده ايه؟ يصيب من يشاء من عباده، وهو يصيب به من يشاء من عباده. وبعدين يروح جايب التفسير الجميل وهو الغفور. يبقى كل جلال الخير متجلي ولا لا؟ في الشر جاء به مسا، وفي الخير جاء إرادة وإصابة. والمس بتاع الضر يكشفه، يجيب اللي يكشفه، والبتاع الخير إصابة الخير ما يقولش إيه نضيعه. وبعد ذلك يقول وهو الغفور الرحيم. ليه وهو الغفور الرحيم؟ قال لك لأن الله لو عامل الناس أو حتى المؤمنين بما يفعلون كان برضه يعني يسيبهم يا رب. وليه؟ ولكنه عمل ايه؟ قال هو غفور ايه؟ غفور رحيم. والتسجيل ده عادة يجي ان كنتم في تصرفاتكم برضه تستاهلوا اشياء، ولكن هو ايه؟ رحمته سبقت ايه؟ سبقت غضب. ولذلك في ايات النعمه يقول وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها. جاب ان الشركيه، ما قالش واذا تعدون نعمه الله. ان ليه؟ لان دي ما تحصلش. ما تحصلش ليه يا ربي؟ أم قال لك لأن العد، الإقبال على العد فرع إن ده مظنة أن يحصى. تعد الفلوس اللي عندك، تعد الطلاب اللي في الفصل، تعد الجيش، إنما تعد الرمز. فكأن الإقبال على العد نفسه إيه؟ مظنة إنه يمكن أن يحصى. لكن إحنا مش هنعدل إيه؟ مش هنحسب، ما نشبلش على العد. فقال جابها بالشك.
لكن قال اذا تعدون يبقى هنعد، انما دي ان تعدوا يعني ما يحصلش منكم انكم تعدوا، شك ان تعدوا. ليه؟ لان النعم فوق الاحصاء، ولا تقبلوا على عد شيء الا اذا كان مظنه ان هو ايه يحصل. ومن العجيب في الايه ان العد يقتضي التجمع، حاجات كتير ده هي مفرد، وان تعدوا نعمه الله مش نعم الله. كأن كل نعمة واحدة مطمور فيها نعم شتى. يبقى إذا أنت مش هتعد إيه؟ النعم اللي في نعمة واحدة. يجي في آيتين اتنين، إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لإيه؟ ظلوم كفار. آية تانية وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله إيه؟ غفور رحيم. الآية الصدر الآية واحد، إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، بس يقول هنا إن الإنسان لظلوم وإن الله لغفور رحيم. قال لك لأن النعمة لها منعم ومنعم عليه. المنعم عليه بذنوبه لا يستحق لأنه ظلوم وكفار، ولكن المنعم غفور رحيم. يبقى مرة لحظ المنعم ومرة لاحظ الايه؟ المنعم عليه. من ناحية المنعم عليه ظلوم كفار، ياخد نعمة ربنا وايه؟ مش السماء قالت للارض، قالت السماء يا رب اذن لي ان اصيب كسفا على ابن ادم، مش قال كده؟ فقد طعم خيرك وايه؟ ومنع شكرك. الارض انخسف بابن ادم، قد طعم خيرك ومنع. الجبال اسقط على ابن ادم، البحر اغرق بني ادم، طعم خيرك وايه؟ ومنع شكرك. ماذا يقول الرب للجميع؟ اولا الكون ده غيران على الله، والانسان ازاي يعمل اللي احنا في خدمته، ازاي يبقى بالشكل ده؟ فبقول ربنا ادينا بس امر واحنا يعني نشوف شغلنا. قال دعوني وعبادي لو خلقتموهم لرحمتموهم. ما هي مش صنعتكم انما هي صنعتني. ان تابوا الي فانا حبيبهم وان لم يتوبوا فانا طبيبهم. برضه هتني وراهم كده لما يكون. وان يمسسك الله بضر فلا كاشف له الا هو وان يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا ايها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه. فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه. ما قصرنا معكم، خلقنا لكم عقول كان يكفي ان العقول دي تقعد تفكر عشان تؤمن من غير ما يجي لها رسول، وكانت تفكر في القوى اللي وراء هذا الكون كله، وتبقى تطلب ان حد يجي يبلغها القوة دي عايزة منا ايه. فاذا ما جاء رسول ليخبرهم انه رسول من الله كان يجب ان اذنهم تستشرف، تقول له طيب عايز منا ايه ربنا دي امتى؟ ده اذا كانت بعقولهم ابتدوا الى ان وراء الكون ده ايه. ولذلك الفلاسفه لما جم يبحثوا قال يبحثوا ايه؟ يقول لك ايه؟ الفلسفه الماديه والفلسفه الميتافيزيقيه. شوف الاسم ميتافيزيقيا يعني ما وراء المادة. لا الاسم جاي كده بقى ازاي؟ طب ومن الذي اعلمكم ان وراء المادة شيء؟ من الذي اعلمكم ان وراء المادة شيء؟ كأن العقل المجرد ساعة ما يشوف الكون المنظم ده لازم يقول ده وراء الكون الواضح ده المحس قوة تانية خفية. إذا أنتم ما بحثتوش فيما وراء المادة إلا لأنكم أخذتم من المادة أن وراءها شيء، بس حبيتوا تقولوا الشيء ده هو إيه وتقولوا عليه. مش شغلتكم دي. ما دام ما وراء المادة يبقى مستور. المستور هو اللي يعلن عن نفسه. المستور هو اللي إيه؟ ما تتعرفش بالعقل دي. احنا ضربنا مثل زمان وقلنا هب اننا جالسون في حجرة والجرس ضرب او الباب خبط، كل من في الحجرة
يعلم ان طارقا بالباب. هل حد يختلف في دي؟ هذه اتفقنا عليه. اهوديا هي اللي قالوها الفلاسفه ان وراء الايه الماده دي حاجه قوه تانية، بس هم ترزلوا وحبوا يعرفونا القوه. نقول له القوه دي ما تتعرفش بالعقل. ليه؟ لاننا ان اقتنعنا بان وراء الباب ده واحد بيخبط، حد بيخبط، ما نقولش هو مين بقى، هو عايز ايه، اسمه ايه، جاي منين، ما نغرفش دي، انما ندعه هو يخبر عن نفسه. فلو انكم عرفتم ان وراء الماده شيء، اطلبوا ان حد يقول لكم الشيء ده ايه، يخلن عن نفسه، اسمي الله، صفاتي كذا، مطلوبي كذا. زي ما نقول له مين، يقول والله انا فلان وجاي من الحته الفلانيه، ولا ما نقدرش نعرف دي بالعقل. نعرف دي بالعقل ولا ما نعرفهاش؟ مش ممكن تنعرف بالعقل. انما وراء الباب طارق، وراء الكون ماده قوه، ايوه. اذا فالفلاسفه خطأهم من ناحيه انهم لم يقفوا عند التعقل، وانما ارادوا بعد التعقل التصور، والتصورات لا تاتي بالعقل بل بالاخبار. قل يا ايها الناس قد جاءكم الحق، الحق الشيء الثابت اللي ما يتغيرش ابدا، من ربكم. شوف كون الحق يجي من الرب، ليه معنى رب يعني ايه؟ الرب هو المتولي التربيه، خلق من عدم وامد من عد، مش كده ولا لا؟ يبقى هو اللي رعانا وعملنا قبل ان يكلفنا، قبل ما يكلفنا ب 15 سنه عمل لنا الكون وعمل لنا مش عارف ايه. الله، يبقى هو مأمون عليه، مأمون عليه. يبقى الحق جه من مين؟ من الرب المتولي التربيه. فليه ما جعلتش المنهج من ضمن التربيه؟ اشمعنى خدت تربيه النفس وخدت تربيه الميه وخدت تربيه الاكل والشرب واللباس الساتر وخدت ازاي خدت دي؟ لازم كنت تاخد ده برضه من المربي، اللي هو ايه اللي تاخده ايضا من ايه، من مربي المسائل الاخرى. اشمعنى خدت دي بس واسكت؟ جاءكم الحق من ربكم، اذا لا عذر. ما فيش واحد يقول انا ما بلغنيش حاجه. ما اعتمدناش على عقولكم الا على ان تتعقل، لا على ان تتصور. كنت تتركوا التصور للبلاغ عن الله. ساعة ما يجي واحد يقول له انا رسول ومعي معجزه، يقول له تعالى يا اخي بندور عليك من زمان، قول لنا ايه الحكايه دي؟ القوه اللي وراء الكون دي ايه اللي ده عامله الحكايه دي؟ يقول لك اسمها الله ومطلوبها كذا واللي يعمل كذا. يبقى مين اللي هيقول؟ القوه تبلغ بواسطه الايه؟ الرسول. واحنا عملنا كده، الله عمل كده ولا لا؟ فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه. ليه؟ لان حصيله هدايته لا تعود لا على من هداه ولا على من خلقه. ومن ضل فانما يضل. كلمه ضل يدل على ان كانت في حته هدى، كانت في حته ايه؟ هدى. ومن ضل فانما يضل عليها وما انا عليكم بوكيل. وكيل يعني ايه؟ انت توكل انسانا في امر، لا بد انك انت ما وكلتش الا لان لا وقتك يسع ولا قدرتك ولا علمك ولا حركتك. انا مش وكيل عليكم، لا اقدر ادفع عنكم الضلال ولا اجيب لكم الهدى ولا انجيكم من العذاب ولا ادخلكم الجنه. انا مش وكيل عليكم، انا فقط ايه؟ بلاغ من الله. هذا البلاغ ان استمعت اليه بخلاء قلب من غيره تقدر تهتدي، واذا اهتديت الخير لك. ليه؟ لان الجزاء سيكون في خلود، والنعيم اللي تؤخذ منه بواسط، ما هو المنهج جاء عشان يضيق عليا شويه نعيم، يضيق عليا شهوات نفسي. نقول له هو هيضيق عليك شهوات نفسك شويه بس، انما هيديك ايه؟ حاجات في الاخر خالده ما تنفذش، لا تفوتها انت ولا ايه؟ ولا هي تفوتك، يبقى هي خلود. طب ده احنا بنجيز لنفسنا اننا نتعب مثلا في تعليم حرفه ولا تعليم صنعه 10 15 سنه علشان ايه؟ عشان ابقى معلم وابقى اكسب كمان 20 30 سنه. طيب يا اخي عمرك اللي موجود ده انت هتتعب فيه في ايه؟ العباده هنقول بتتعبك وبتضيق عليك مسالك الشهوات، انما هتديك ايه؟ طب ده احنا
كل ما بنعوز غايه اوسع نطيل امد الحركه للغايه. اللي عايز بس يبقى قاعد على حنفيه ولا يبقى مش عارف ايه ياخد الاعداديه، واللي عايز يبقى مدرس مش عارف ايه يبقى ياخد الثانويه، واللي عايز يبقى مدرس مش عارف ايه عالي شويه ياخد واللي عايز يبقى في الجامعه ياخد دكتوراه. الله، اذا كلما اردت خيرا اوسع كلما جاءت منك حركه ايه؟ تبقى الطول اللي بتاع الاعداديه هياخدها في كام سنه، بتاع الثانويه ياخدها في كام سنه، بتاع الشهاده العاليه ياخدها في كام سنه، بتاع الدكتوراه هياخدها في كام سنه. اذا كل ما كانت الحركه الثمره التي تريدها اينع واطول عمر كلما تكون الايه؟ الخدمه بتاعتها. فقارن خدمتك في دينك في الدنيا بما ينتظرك من نعيم الاخره، ثم تجدها حاجه ايه؟ حاجه واسعه قوي. قل يا ايها الناس قد جاءكم الحق الثابت، ومن مين؟ من ربكم، ومن ربكم تجاربكم معه انه خلقكم من عدم وامدكم من ايه؟ من عدم. فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه، ومن ضل فانما يضل عليها. كلمه على تفيد الاستعلاء. استعلاء ايه؟ انت استعليت على نفسك، ركبت اتعبت نفسك، انما اللام تفيد الملك. من اهتدى فلايه؟ ولذلك يقول لك فلان له وفلان ايه؟ عليه. وما انا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى اليك من ربك. الله، ده هو بيقول قل يا ايها الناس قد جاءكم الحق من ربكم. انت بقى الاسوه، لانك مبلغ لمنهج الله، ومنهج الله كلام نظر، نعمل كذا ونعمل كذا. علشان يثق الناس في المنهج انت تكون اول المنفذين للمنهج. ليه؟ لانك ان غششت الناس جميعا مش هتغش نفسك. فلو انك انت امرتهم بحاجه ولا عملتهاش قول له من كان يعني كده كان خيرك كان عملها. يبقى اذا بعد البلاغ بايها الناس جاءكم الحق والحق من ربكم، ويعرفوا ان هدايتكم لا تعود على الحق والضلال لا يعود عليه. يبقى وانا مش وكيل عنكم بحيث انني اجيب لكم الخير من حيث لا تعملون خيرا او اصرف عنكم الشر وانتم تعملون ما يستوجب الشر. يبقى بقى انت النموذج بقى. لقد كان لكم في رسول الله اسوة لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله ايه؟ وذكر الله كثيرا. واتبع ما يوحى اليك. وحين تتبع ما يوحى اليك اتباعه في هذا المجتمع شاق، وحتجد عقبات ممن يعيشون على الفساد ولا يرضيهم ان يوجد الاصلاح، لانهم عايشين على الفساد. يبقى دول هيتعبوك. فوطن العزم على انك انت تتبع ما اوحي اليك وان تصبر. كلمه تصبر دي دليل على ان فيه ايه؟ فيه عقبات كتيره. والصبر ده حين تتغلب عليها وتصبر تعطي نموذج لغيرك انك لو لم يكن هناك خير من هذا لما صبرت على هذا. والى لقاء اخر ان شاء الله.